شنو 20,000 انهدم؟ شنو 100,000؟ انت مقابلك العراق بيه زلم، والله العظيم اقوى رجال، مو بالشرق الاوسط، لا بالعالم. انت شايف زلم العراق؟ شنو 20,000؟ شنو 20 مليون؟ انت مخبل؟ انت شايف الجيش اللي بالعراق شنو؟ شايف الزلم اللي بالعراق؟ انت واصلت لك معلومة شنو الحشد اللي بالعراق؟ انت سامع بالحشد العراقي؟ سامع بالحشد لو ما سامع؟ انت سامع بالسرايا مال السلام؟ سامع بسرايا السلام؟ اذا يقول لهم سيد مقتدى يلا. عيني حجي علاوي، حبيب قلبي، مجوح عليك زينب، مجوح عليك ابو فاضل، لا تضوج. مجوح عليك الامام مصطفى الحجي، هدي اعصابك، لا تضوج، ما يرهم لك، هدي اعصابك. سامعين وشايفين وشفناهم وجربناهم، وخان طومان وخلصة وريف حلب الجنوبي وريف وارياف ادلب تشهد، الله وكيلك كلابنا ايام وليالي تاكل بجيفهم. شفناهم بحلب، 30,000 كلب من كلابكم فروا قدام 300 مقاتل من جيش بني أمية. 30,000 فروا مثل الكلاب. شفناهم حجي بال 2014، عيني قلبي حبيب قلبي، شفناهم حجي، اني مواليد 95، 30 مدري 40 داعشي سروا 8000 واحد. حجي شفناهم وعرفناهم زين. شبيهم ولدهم حازم؟ شبيهم انهبلوا يا ولو؟ شبيهم ولدهم حازم جنة وخايفين لا نطب عليهم؟ واليابا ما حدا يطب عليكم ولا حدا يوسخ ايده بيكم. انشبوا واقعدوا ببلدكم وكفوا بلاكم وكافي تنبحون مثل الكلاب. ما حدا جاي عليكم، ما حدا يوسخ ايده بهالكلاب وبهالنمر. بس اقعدوا راحة انتوا وكفوا بلاكم عنا وما حدا جايكم، لا تخافون. انهبلوا ولدهم حازم يا ولو، انهبلوا.